بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما شاء الله، افتح عليك، اللهم زيدك. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير الله الله الله، صلوا على النبي. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. الله الله، إني لكم منه نذير مبين. الله الله، ما شاء الله. إني لكم منه نذير مبين. ما شاء الله، زينت وأحسنت يا ولد، اللهم زيدك. نعم، اقرأ. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. الله الله الله، سلام. صلوا على حبيبي صلى الله عليه وسلم. تكبير تكبير. أتواصوا به بل هم قوم
الله. نعم، الله جل جلاله. الله الله. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الله ما شاء الله، طيبين، الله يفتح عليك. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله، حلاوة، طراوة، ممتاز ما شاء الله، مميز، مقام كرد. شكرا لك ما شاء الله. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الله جل جلاله. الله، اذكر الله ما شاء الله. الله أكبر. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الله الله، سبحان الله وبحمده جل جلاله وعم نواله. الله أكبر. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. الله الله. نعم نعم ما شاء الله. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. الله الله الله. نعم زدنا، ذكرنا ربنا. الله الله. الله يبارك فيك. لا إله إلا الله. اذكر الله، وحدوا، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أبدعت يا مولى ما شاء الله. اللهم زدك يا ولد. الله الله. والله أكبر ولله الحمد. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حلاوة. نعم زدنا. قل يا ما تعبدون ولا
تكبير. ما شاء الله يا ولد، اللهم زيدك، زادكم الله علما وعملا وفنا، صاحبتكم السلامة والعافية، اللهم زيدك. نعم زدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما شاء الله ما شاء الله، والله العظيم تحركت قلوب المستمعين. الله الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم جميعا. ما شاء الله.